المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، تعريف التجويد. تجويد بيسسو أخاه تجوينه مالي. تجويد يجوم مالي أترى قال له تجويد جتشون مالي مال جتشو تجويد جتشون هي كانسي مال اتفق أمي تجويد جتشون. تجويد جتشوني تجويد جتشون في اللغة أكافان أرابات وجهندا وكتابهم هندا خيستو أفاني في اصطلاحات جير. اصطلاح جتشون بيكم سواء علمي ورتي وان كتابة سنير الرأى يو فقه تاتيس يو حديثة تاتيس أكا هجوندا اصطلاحة أكا ورا فقه التلي اصطلاحة جانين بيكم ستوكو أكا ورا تجويداتي أجو بيخو فيني أكا ورا اصطلاحة ورا تجويد الله أكا أفانيتي في أكا اصطلاحة تجويداتي أكا ورا أفانيتي في أكا أفانيتي وليقلا أكا تجويداتي أمو خوب على جيشو ورا تجويدا قفتين جيشوتا وخاو اصطلاحة ورا تجويدا قفتين بافتنين جان اصطلاحة جيشو. التجويد تجويد يجون في اللغة أفان أربتي أكا أفان أربتي أولا اللي التحسين تلشولا مصدر تجويد جيشو مصدر فعلي جود جاء الرادو فيه مصدر أفان أرمتي تلشين سجيشو مصدري فعلي جود جاء مراد فيه جود يجود تجويدا جيشو فعلي جود جاء مراد فيه ترى فرمي مصدر جانيني تلشين سجيشو أفان أرمتي. التجويد تجويد جيشوني في اللغة أفان أربتي أكافان أربتي ولا اللي التحسين تلشولا بريتشولا وأنتك تلشولا جيشو. تجويد خانا إرجما رب الرا عليه الصلاة والسلام نطفمو هم وياك يساقرتين بافهم جناني أكاتان قرتيني أكاتان كرامي سقرانا إرجموا مرب الرا رفتي أما أولاقا في قرتي أحكام التجويد خانا مخارج حروفها علماء إلا فخاي مال إرجما ربي تران رفتي مخارج حروفها إدغاما في إقلابا أفان أربا رد أبتني تأكاتا أفان أربا كوبنتون أكاتا إسين تكرامتو أحكام تجويدا خير جمال ربي بكديرتو في بكجبا بتولي سيستمني كون قرتي أكاتا كتابني أكاتا تجويدا خنا جيل فخايمو إرجمال ربي ندبني إرجمال ربي عليه الصلاة والسلام قرآن حقوق قراءة تلشا داجي تزينوا بأصواتكم القرآن حقوق قراءة تلشا داجي علماء أفان أربا رد أبتي كوبنتو بكيسين الراباتو أكاتا إسين اتكرامتو ولكبه أولاغا في سيرة أكاتا قرآن اتكرامو علماء إلا فخاي. التجويد تجويد يكون في اللغة أفان أربت التحسين وانت كتلشولا مصدر تجود جو رافو لمي أفان رمت تلشيس جيتشو تجويد جيتشون تلشينسا تلشو قرآن تلشو قراتي إسا حروف إسا مخارج إسا أكاتا وان قرآن والقبة هنده أكاتا قراتي في قبه إسي في أقوى هنده تلشتي قرأوا راجتشو. التجويد في اللغة أفان ربط التحسين تلشو لوانتك أكافانيت جود نتلج يجود مصدر إن الرافور أميسي قرسيسو جرا تجويني مصدر جنة جود تلجه يجود نتلج هاجتشو جود تلج فعل ماضي جود تلجه يجود نتلج أسر رافور أميتي جود يجود تجويدا جتشو مصدر جانين تلجين ساجتشو جود تلجه يجود أكاتا قرتي فعلين كن إتي قرتي قرقاليه مصدرها في كل إرابه كني جود يجود تلجني تلجها جتشو أكستي أتشرا فورميتي تجويدا جاني جتشو أكافان رباتي سي موساتي التجويد في اللغة التحسين وانت كتلجولان تجويد جان جود تلجه يجود نتلجها جتشو أتشرا فورميتي تجويد جاني فعلي جود جاء مخنرا فورم جود تلجه يجود نتلجها تجويدا جتشو تلجينسا جتشو أفان أرومتي تلجينسا تلجو جتشو حسنا تلجه يحسن
نتولشا كونيس مصدرة إساتي تحسيني مصدرة حسنا جتشا جوخنا رافو دميتي أكا غرتيتي ونتي يحسن نتولشا تحسينا حسنا فعل كن غرق القلفميت أكستي مصدري حسابه تجوين اللي مصدر جنة تحسين اللي مصدر تحسين ججون تولشين سججو أما أكا أفان رمتي التجويد لغة التجويد في اللغة تجويد ججون أفان أربا خيستي التحسين تولشينس مصدر إنه كن اللي تولشينس جنان تولشينس تجويد ججو تجويد تولشينس حسن تولش يحسن تولش فعلي قرتي أكاتا اتففور أمي قرق الفموكني وفي الاصطلاح كعلماء وري تجويدا بيخد سنة كافانيت كسي أمو أكا وري تجويدا بيخد اصطلاح جيتون أكا علماء تجويدا إرتي ولي قلنت علم هندي اصطلاح كبتي اصطلاح في بيكم سو كتابو هند كيساو لغة في جيتشتكو أكا لغة أكا فان أرباتي في أكي اصطلاح ولا بقونداو بيكم سفما فيتي واتات فيتو حديث هاتاتو فيتو قرتيتين كتاب برا هاتاتو فقه هاتاتو وان علماء الر ولي قلني جتش خنا هابافنو في جاني الرتي ولي قلني تو وان علماء ور تجويدا الر ولي قلته وان علماء الر ولي قلتيني اصطلاح جان جتش خنا هاجنوني جاني الر ولي قلني وفي الاصطلاح أكا علماء الر ولي قلته اصطلاح علماء تي تجويد جتشون أفان رمت تجويد جتشون وان تكتلشو تلشين ساجني وان تلشينو تقدفنا وان تلشينو أكافاني تم قبل وفي الاصطلاح يكا ورد تجويد علماء تجويد إر ولي قلتتي هو علم إني بيكمس تجويدكم بيكمس يعرف خبيكم به إسخنان كبيكم تجويد خنان النطق اتدبتون الصحيح كل تاتي اتدبتين كل تاتي خيسا خنان بينو جتشو للحروف العربية قبيلة أفان أربا تنا بكم ساقرتي إسا خنان بينو جيغرتي اتدبسين سكل كل تي قبيلة أربا تنان اتدبتين سكل كل تي دوغورا راكل كل تي كبينوني جي قبيلة أفان أربا تنان وذلك سنة أكمت هو علم إني بكم ساجن بكم سيكون يعرف به خيسا خنان بكم النطق اتدبتون الصحيح كل تات تقول كبات شرا للحروف قبيلة العربية أفان أربا قبيلة أفان أربا تات تنام اتدبتين كل خيسا سنين بينو جي تجويد خنان بينا جيشو بكم سا اتدبتين كل قبيلة أرباتين بينو جي تجويد جيشون تجويد خنان بينا اتدبتين سا كل تي قبيلة عرباتي اتدبتين سا كل واني بينون تجويد خنان بينا جيشو أما كا علماء قرتيتيني ورا تجويدات اصطلاحاتي تجويني بيكم سا قرتي اتدبتين سا كل قبيلة عرباتين بينو جيشو أكسي اتدبتين سا كل تي دوغورا راركينا قباتشورا دينا قباتشورا اتدبتين سا كل بيكم سا اتدبتين سا كل قبيلة عرباتين بينو جيشو أفان أرومتكسي وفي الاصطلاح هو علم إني بيكم سا تجوين نكون يعرف به خيسا خنان بينو جيشو خيسا خنان بينو النطق اتدبتون الصحيح كل تاتي للحروف العربية قبيلة أفان أربا حقوق يسيدو قران كم نيسيرا كنان كم نيتدبتشو بي فيني مال برنا تجويد جيشو تجويد خنا نبرسيسا أكاتا سري أفان قبيلة أربا خنا تدبتشو قبيلة نمدنو أفان غرتي أفان سم بيخو قبضة قبيلة دك فكين جافا يو أفان أرومون بيخين قبيلة أفان أرومون تدبتشو نديسو أفان براتي سكسو أما قبيلة أفان أربا تنا أكا سريتي أكا كل عربني بيتو ساني تدبتشو maaltu nurraa barbaachisenaan tajwiida beeku yoo tajwiidan beekini qubeelee afaan arabaa tana itti dubbatiinsa hogguu itti dubbatiinsa qulqulluu itti dubbachuu hin dandeessu ni dogoggorta gundaa waan raa'ee dhibtaa jechuudha waan afaan keetiin ta'ini gartee ni dogoggortaa jechuudha kanaaf amma tajwiida jechuun beekumsa
بينو إسان بينو اتدبتين سقول كل قبيل عربات وذلك سن أكمت جنان بمعرفة بيخوداني مخارجها بك قبينتو للرابات بك قبين أفان عربات للرابات عربنتون قبينتو هندنو بك باتي قبيلين هندنو أليف الرهجيانا بك قبدي جتو هندنو أفان مخانا كيسة تاتي بوتا قبدي مانا قبدي سين هندنو مانا إسي خانا يو بيت مانا إسي خانا كيسة بافتو قندا واتيلين أمو قبينتون أفان مخيسة تاتي بك تكام بات أمو أفان كيسة بك أفان كيسة باتي أفان كيسة بو أمو بك تكام باتو سين هندنو مانا قبدي هندنو وذلك سن أكمل بينان جنان اتدبتين سقول كل قبيلة عربات أنا أكمل بينان جنان وذلك بمعرفة مخارجها بكيسين الرابات بيخوداني اتدبتين سقول كل قبيلة عربات أنا بينا جتشو اتدبتين سقول كل ده وان أكيد نتبينه بكيسين الرابات بيخوني بكيسين الرابات بينان تلشينيتي خان إندبسني جلفني بكيسين الرابات ناجتشو وصفاتها صفات إسيت اللي قرتي بيخوداني صفات إسي بيخوداني أكاتا اتدبتي سقول كل قبيلة عربا بينا جتشو بيكم سساني أكا ورا قرتي ورا استلاح قرتي تجويدات تسيه مجر وذلك بمعرفة مخارجها بك إسين بوتان إسين الرابات بيخوداني اتدبتي سقول كل قبيلة عرباتنا بينا جتشو وصفاتها صفات إسي بفايسي جتشو صفة إسيدا وصفاتها الذاتية صفة إسيتا ذاتا صفة إسيتا ذاتا بيكو ذات جتوني وان أقنداو الدانين باني فكينيا نمني تقويو ديراته فكينيا كن هقنداو دير نمسون قرتي براندي مجتو حسن نمني تقو حسن جام فكينيا يو ديراته صفات ذاتا جانين تانات هقند براندي مني صفاني تولما صفة هقوغاري براديم توفي هقوغاري براندي مني جرى اتقردفنا صفات الذاتية صفة ذات إساتي قرتين هداتاتي ذات إساتي إن دويتي وجديم تهجونداو قبيلين توني قبيلين قرتي صفات مخارجها خيستي اتقدم ناهولي صفات هجونداو قبيلي هجوندا فرد تجر هجو إسي قرتي هنداهون مفردو قبيلي يرو غري قلدتي يرو غري فرد تجر صفات قرتي خانا خيستي أما صفات سن اتبانا جيجو قبيلين تفردتشو في قلدتشو كيستي جباتشو في العفتشو كيستي صفة قبيله هنده جباتو جرا تيرو غري جباتو جرا يرو غري لافتو جرا تيرو هنده لافتو جرا صفات ذاتها جانين تغرتي إسي تهدا إسي وجين ديم تقول تكلي أداني بالي صفات ذاتها جانين سنجتشو والعرضية صفات يرو غري غرتي ديلا غلطوف جتشو يرو غري تلوفتو فكينيا قبيله يرو غري قلدتي يرو غري فردتو جرا ران أما فكينيا في تيجا دفنا يرى بكا اتفردتو قبدي يرو قلدتو قبدي يرو فردتو اللي وانيسي فردسي جرا يرو قلدتو اللي وانيسي قلسي جرا أما صفني كسي عرضية جاني يرو غري تلوفتي ديلا قلت يرو غري اتلوفتي سبب أكس فردتي في سبب قلدتي في فردتو في جرا سنتيجا ديمنا صفات ذاتا خنته ذات جتون صفات ذاتا جتون هوغوتا كدانين باني قبيله هوغوندا فردتو جرا هوغوندا قلدتو جرا تيرو غري قلت تيرو غري فردتو جرا صفات إسي خنا بيخوداني قبيله هوغوندا فردتو اللي بيتيتي فردفتا قبيله هوغوندا قرتي قلت تيرو غريس فردتو بيتيتي بكتي قلتوس قلفتي بكتي فردتوس فردفتا وصفاتها صفات إسيتي الذاتية صفة إسي قرتي ذاتا هوغوندا براندي مني في والعربية صفة يرو غري اتلوفتو عربيا يرو غري اتلوفتي يرو غري برادي متي را فكينيو فردتي يرو غري فردتي يرو غري قلتي تكسي يرو غري قلتي يرو غري فردتوس ني جرتي رامله تبراتيس تنبيه خوداني جچو يو تنبيته بكي سين راباتو في صفة إسي بيناني أكسرتي تدبتا جچو يو تنبيني قبي فردتو فاتي قلفت قبي جباتو فاتي لاففتا جچو بكي سين راباتو بي خوداني خاسرتي تدبتو قبيتن بكي سين راباتو يوم بيخين باسون دنديسو وان براتا تدبچو جرتا اتي نين دبديف تساتي مو سرت دبن تلما فامالي صفه سي بي خوداني صفه ذاتيه تنتادي ذاتيه جچو صفه وغتك بران ديمنين جاني ذاتيه والعرضيه صفه يرو غري براديم تيرو غري تدفت قبيلنتون تا يرو غري فردت يرو غري قلتو جير
tana yoo beeyte bakka hundatti hin furdiftu bakka itti furdattullee furdiftee bakka itti qal'attullee qal'iftaa jechuu qubeelee tana. وما ينشأ وان عنها إسرها من الأحكام مرتي قرتي إسي تنرى صفتنا قرتي فعلا قبدو جرا تفعلا قمني اتقر رفنا تكتكاني وما ينشأ وان أرقم يقاهوان عنها إسي تنرى صفوتا خنرى وان أرقم صفة قرتي بكت فردت اللي أحكام خبا قبدي اتقر رفنا بكت قلت اللي أحكام خبا وان جاءني نجرا قرآن حوي برتي ورا تجويدا برتي وان جاءني نجرا اتقر وما ينشأ وان أرقم عنها إسي تنرى من الأحكام مرتي وان أرقم قرتي بيخوداني itti dubbatiinsa qulqulluu ta'e dogoggorarraa itti dubbattaa je tajwiida jechuun akkasii je. قال الإمام ابن الجزري في النشر ابن الجزري جاني علماء قدو ورا تجويد الرا تقو خدراتي إني ورا قرتي تجويدا قرتي تين كيستي إني خدراتي في النشر كتاب نشر كيستي كتابة نيجي وانجي ولا أعلم أن بيكو سببا لبلوغ النهاية بكرا وما جيوداف الإتقان والتجويد الإتقان قرتين تلشودان والتجويد قرتين قرتي تلشي إنسان سببني بكرات وما هنجرات وما جيانيني أن بيكو جي سبب برا ووصول الغاية أما اللي هونجا قرتي هندي هونجا قرتي هونجا هندي جيودان ووصول غاية التصحيح sirreeffachuu gartee dogoggora gartee qulqulleeffachuu honga gartee bakka irraa dhumaa sababa gayaniin ani beekuu je wattasdiidi tokkuma gartee tasxiixaa fi tasdiida jechuun qulqulleessuu yookaan tolchuma. Mithla fakkaataa riyaadatil alsuni arraba leenjisurra sababni namni gartee quraana kana tajwiida kana honga bakka irraa boodaa bakka irraa dhumaa gayuun ani beekuu. Wanni quraana kana tolchuudhaan yookaan tajwiidaan qara'uudhaan bakka irraa dhumaa akka sirriitti tolfattuun maali jennaan riyaadatul alsuni arraba leenjisuudhaan wanni akka arraba leenjisuudhaan gartee namni quraana kana ittiin sirreeffatu ittiin tolfatu ani beekuu jeeje Ibnul Jazariin fi nashri kitaaba isaa keessatti. Ahkaama barachuudhaan ni baratta tajwiida akkaataa itti qaraatu. Gartee ahkaama isaa ni baratta. Ammoo ta irra guddoo hundaa'u barachuudhaan wanni irra gartee irra jabduudhaa tatti gartee akkaan namni gartee itti baratu maali jennaan arraba kana leenjisuudha. Dubbuma tanaa umee namni ijoolleen xixiqqoon hogguu dura gartee lafaa garteetiin afaan barattu. Arraba kana gartee waan isin dubbattu sirriitti addaan hin beekan. Wanni gartee qubeen si dhibduuf amma bakka sanirraa baase hogguu siin jaan si dhibduufi irratti leenjifne arraba kee. Arrabni hogguu leenji haasawa kanaa osoo itti yaadini bakka sanii baasaa jechuudha. Arraba kanallee afaan arabaatis akkasuma. Qubeelee tanii warra leenjifte qubee hundaa bakka isin irraa baatu. Sifasiitis irra leenjifte akkaataa gartee itti qaraamtu warra leenjifte akkasiitu gartee saniitu qaraatii gartee tajwiidaan qara'u kana honga si geessaa saniin honga gayanii akka arraba wanni arraba leenjisuurraa gartee quraana kana qara'u gartee qaraatii quraana kana namaa tolchuudhaan honga nama geeyya hongaan bakka irraa dhumaa nama geessu hin jirtu jedhanii beekuu Ibnul Jazariin. ولا أعلم سببا بيقول لبلوغ النهاية بكرة بودا قرتي جيودا الإتقان قرتي تلجودان والتجويد بريد جودان قرآن قرتين تلج إنسان إتقان قرتي تلج مخونيس والتجويد قرتين تلج إنسان خرابو بكرة وما جيودان سببا نمني بكرة وما تجويد كيست تلج إنسان كيست بكرة وما جيونا نبيهوجي ووصول الغاية honga garteetiin hundee hongaa gayuudhaan attasxiihi gartee qulqulleessuudhaan hundee honga garteetiin tolchiinsaa keessatti waan honga gayaniin ani hin beeku wattasdiidi bareechuudhaan yookaan tolchumaani tunis mithla fakkaataa riyaadatil alsuni arraba leenjisurra wanni namni garteetiin tajwiidaan ittiin gayu quraana honga bakka irraa dhumaa gayuun ani hin beeku je. وتكرار أما اللي الدبيس على لفظ المتلقي خجرتين كنا مجتشو من فم المحسن نمشي تولشي كراو خان خجرتي أفاني سارة خجرتين كبتة إرد الدبيس الرا وان نمني
bakkarraa dhumaa quraana tolchuu keessatti bareechuu keessatti gartee sirreeffachuu keessatti bakkarraa dhumaa gayaniini ani hin beeku arraba leenjisuudhaanii fi irra deddeebi'uun mallee wattakraar irra deddeebi'uudhaan ala lafdil almutalaqqi lafdi jecha gartee hogguu namni quraana irraa baratu sheeyni kee hogguu si dura taa'ee siif qara'u kana lafdi afaan gartee min famil muhsin afaan namicha tolchee qara'u kanarraa gartee fudhattee irra deddeebisuudhaan waan gartee namni garteetiin irratti hin tolfatu ani hin beekuu je kanarra arraba leenjisuu afaan sheeka garteetiin quraana tolchee qara'u kanarraa fuutee afaan sarraa fuutee irra yeroo hedduu yeroo takkaa lamaan irra deddeebi'uudharra waan sanii achi gartee tanarra namni ittiin tolfatu quraana ittiin sirreeffatu lafdii isaa taatu ahkaama isaatu irratti sirreeffatu ani hin beekuu je. فليس التجويد تجويد انتان تجويد يجون متيجي بتمضيغ اللسان الربا قرتين الالان شودان قرتي تجويد يجوني لما قرتي الربا كي ججبيستي الان شوداني متي الربا الان شوني متي بتمضيغ اللسان الربا الان شوداني متي فليس التجويد تجويد انتان بتمضيغ اللسان الربا الان شوني متي قرتي الربا تجيني ونوراني متي ولا بتقعير الفم أما اللي حكي قرتين حكي الرابع سوداني متي تجويني تقعير ججون أفان قرتين كيسان جاني ججون أفان قم قباتين تقعير جاني ججون أما اللي وليس بتقعير الفم حكي الرابع سوداني متي مالي تجويد ججون qubeetana hokkee gartee afaan kana gartee jajjabeessitee firratti wanni gootee gartee humnaan gartee hixattee wanni jettee afaan kana garteetiin jajalliftee wanni jechuudha kanaanii miti je. Walaa bitacwiijil fakki ammallee jallisuudhaanii miti gartee fakkiini gartee lafee gartee a'amaa tana ta gartee waa hogguu gartee waa nyaatan sososootu tanaan fakki jaan a'ama kana jajallisu. Makin kayak itu makin kayak itu pada ya udah guys. Aye. Ini udah gak mama? Ini kita jadi. Aye. ولا بتعويج الفك أما اللي آما خنا ججلي سوداني متي أكان كنا دبتسي قرتي خناني متي جتشو تجويني قرتي خطول شنين قبيلي خنا كاتا أنت تول شن خنا متي جتشو اتفاد أما أكان قرونا متي واني تجويد قرتي اتين تول شن خنا متي جتشو جير ولا بتعويج الفك آما جلي سوداني متي أما ددب سوداني متي جتشو ددب سوداني متي tajwiinni namni tajwiida ittiin tolchan jechuudha. Magariitu akka waan tajwiinni gartee afaanuma kana jajjabeessii gartee hoguu qara'u akka waan tajwiinni kun humnaan wanni humnaanii miti ahkaamaa fi gartee akkaataa qabdi malee humnaan gartee humnattii gartee ittiif cinqitee gartee niin jabeesse jetteeti gartee ittiif dirquu jira akkasii miti gartee tajwiida jechuun.
ولا بترعيد الصوت صوتي قرتين صوتي ترعيد جتون ولا بترعيد الصوت صوتي قرتين هلالشي سوداني متي أكا قرتين أما قبنتي تجرتو ترعيد جتوني ترعيد الصوت جتوني أكوان نمني هلاتو قرتي وخاو قبنتي تجرتو دقاو نم أكبسطو صوتي قرتي وقو نمني قبنتي تجرتو سقلين إسا كم تاتني هو هلاتي جتو سقلين هلاتشي سوداني متي جتو تجويني كا تنكران جتو ولا بترعيد الصوت سقلين هلاتشي سوداني متي أكا نما قبنتي تجرتو دقاو نما أكبو تكتي سقلين وقو قراو قرتي نما أكسف فكيسو جرا قرآن إسا قرتي سقلين إسا نما قبنتي تجرتو خاو قرتي نما أكبو فكاتا جتو سقلين akkasitti hollachiisuudhaani miti sagalee akkasitti isin argamu tajwiinni jechuu akkasuma mallee walaa bitamxiiti shadda walaa bitamxiiti ashadda shaddaa itti ida'uudhaani miti mallee tamxiixa jechuun itti ida'u hisaabaa baasu shaddaa tananiin hin jabeesse jeeti haga isiin jabeessu qubeen tun haga qabdi tajabaatulleen haga qabdi ta dheerattullee maddaallee yoo dheeresaan oltu guyyaana guutuun ofaan oltu haga qabdi walaa bitamxiiti shaddaallee itti ida'uudhaanii miti haga isiin jabaattu qabdi qubeen yoo shaddaa taatellee haga jabaattu qabdi tajabduu tun haga jabaattu jabeessitee bira kuttu malee guyyaa kana guutuu yoo irra dhaabbatteetiin gartee hisaabaa achi dabarsitees akkasiinii miti tajwiinni kan argamu ولا بتمطيط شدة قرتي جبي سوداني متي شدة تمطيط جتون شدة اتئدا أوداني متي شدة حق سين جبات تور اتئداته اتئدا أوداني متي ولا بتقطيع مد اللي قرتي كوكوتوداني متي مد اللي ممروداني متي جي هيا كسنتي انديرني شدامنا إن شاء الله